السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في كانتي ديال يوم الغد ان شاء الله. في اونغان اوتوستار كورس اوروبيان كاتريام كورس. الكورسة غتمشي حتى السابعة والربع بتوقيت المغرب. غدا 60,000 أورو. 60,000 أورو شوية تتكون قاصحة شوية. فيها كورس اوروبيان، فيها لي شوفو ايترونجي. لي شوفو ايترونجي الاخوان كاين هما لي كرون نيميرو 14 13 11 19 وقيلا على ما اظن حتى السبعة. تا هو السبعة راه ايترونجي عاود ماشي فرنسيت. كما كتشوف اخر كورسة 42,000 أورو كان دار ديسكاليفا في المونطي 2250، ولكن هو جاي من السويد ومن روما تقريبا هيلسينكي، تنظن هيلسينكي فنلندا. المهم على العموم بالعود ايترونجي هاد السات هذا مع لي شوفو اللي تا هما كاين ناف تا هو ايترونجي. كاين 10 كاين 11 كاين 13 كاين 14. هادو ايترونجي هاد الخيول هادو علاش دخلوها اوروبيان. على كل حال الخوت، تنظن حتى الويت دافيد دومان تا هو عاود ايترونجي كارغو دور. اخر كورسة كاتريام على ما اظن، كاتريام في 2875 كان في البروميير بوطو. كان مشى في 60,000 أورو، مشى مع كاتيجوري شوية قاصحة. تا هو عاود جاي من روما، من هالمستاد تاهي سويد. هادو كلهم هادو سويديين هادو. غادي يكونوا فيهم الروكيتيلي 14 ماتيو ابريفال. تنظن هاد العاود هو لاباز ديال الكورسة. ويت 14 هي لاباز. هاد ال 14 هذا تنظن كان تيدير كان اخر كاتيات ديالو كان تيمشي في الفيشي وكان تيديسكاليفا لانه هاد العاود اصلا كوشي، تيمشي في لاغوش بزاف. درواتي ضعيف، مي لاغوش هو كله لاغوش. هذا كله لاغوش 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 غوش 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 غوش. مي كيرجع لدرواتي تيخسر بحال هنا ديسكاليفا في الفيشي وديسكاليفا في الفيشي. على كل حال هو راجع دابا درواتي. غادي ناخدو هاد العاود كأحسن عاود 14 ويت ناخدوها كلاباز. وغادي نزيدو لي شوفو ايترونجي. اف سولاي عنده 11 13 ممكن يجي فيهم شي واحد. وغادي ناخدو ال 11 ديال فرانك نيفار. وغادي ناخدو بينوا روبين 12. وغادي ناخدو رقم 9 نيكولا بازير حتى هو عاود ايترونجي. خدينا الويت والناف وال11 و12 وال14. اندريا لامي تا هو عاود ايترونجي، تا هو جاي من الطاليان. تيبقى بين قوسين حيت اف سولاي عنده ال11 عنده 13. نورمالمون غادي يجيب واحد ديفيري 4 بي. تا هو ديفيري 4 بي غادي تا هو غادي نزيدو الخوت. ال11 فرانك نيفار فابريس سولاي ديسكاليفي هذا بزاف. هاد العاود تخي ديسكاليفي. غادي نخليو هذا بين قوسين حيت غادي ناخدو 13. تقريبا خدينا كاع لي شوفو النوامر الكبار. نخليو ال11 ما نهضروش معاه حتى الاخر. غادي ناخدو الويت والناف و 12 و 13 و 14. 5 ديال لي شوفو ويت ناف 11 ويت ناف 12 13 14 12 13 14. 5 ديال لي شوفو. هنا غادي نمشيو عند واحد العودة الاخوان. تنظن رجع له الديفيراج والتيران ما تيخسرش. اوتسايدر غادي يمشي كرون اوتسايدر هو رقم 2. غندخلوه الخوت في البرونوستيك. غادي ندخلوه عجبني هاد العودة الجوج هذا كعود 6 عندنا في البرونوستيك. رجع له الديفيراج. المهم هاد العودة هذا
الأونغن ديالو هنايا واقيلا ما مديفيريش، كندير نافية ما مديفيريش. عندو الأونغن ديالو، عندو عاود صحيح. هنا كندير دوزيام، غادي نحطوه عاود ما كيديسكاليفاش، رجعلو الديفيري 4 بي، تيبقى مقبول في البرونوسيك. وغادي نزيدو الإخوان العود اللي ما ديفيش، تنظن هو رقم 6 تا هو فيتو، تا هو عود صحيح. آخر كورسة دوزيام مع فورميدابل ويك، كندير دوزيام في الأونغن أوتوستار 1-11، ولكن كان ديفيري 4 بي، حاليا لا. نشوفو لي كورس ديالو. تنظن العود هذا ما مديفيريش، كنت نعتقد بأنه هذا العود راه مديفيري، مي تيبقى في لا سوربريز 6. وعلى كل حال الويت والناف والدوز والطريز والكاتورز والدوز، 6 ديال الخيول. اخر عودة الخوت غادي نشوفو هاد بازير. هاد العود ديال بازير تا هو عود ماشي فرنسي، اخر كورسة في الأونغن، عود جاي من روما، تا هو جاري لي غران بري، جاري تا هو غادي نزيدوه. اخر عود هو هذا، اخر عود 7-8-9. تقريبا برونوستيك شوية تكون بعيدة هادي، تنظن حيت الكوط باقي ما عرفتش الكوط، حتى البرونوستيك ديال الصحافة باقي ما حطوهاش. المهم غادي نإليمينيو داك 6 الأخوت، 6 إليمينيو، ناخدو 7 ديفيري 4 بي، الويت ديفيري 4 بي، 9 ديفيري 4 بي، 12 بينوا روبين، 13 ديفيري 4 بي، وال14 ديفيري رجل وحدة. 7 ديال الخيول فقط. تيبقى داك 11 في لا سوربريز، والجوج تا هو داخل في سميتو. غادي نزيدو نطلو على هاد إيدن دو ليطون، آخر كورسة نافية في السابل دولون، أونغن 51,000 أورو، كندير فيها 7 بورجوا غنية عن التعريف الخوت، بورجوا مي نمرة 1 كتكون شوية صعيبة على العود، لهذا ما غاديش نختار اللي عنده الخوت غادي يزيدو. الكوط انا حاليا ما شايفاش، والمهم غادي ناخد 7 والويت والناف والدوز والطريز والكاتورز، 5 ديال الخيول اولا 6، وغادي نزيدهم الرقم 2. نعاودو الخوت البرونوستيك 2 7 8 9 12 13 14. هادو هما الخيول الخوت ديالي. ان شاء الله الخوت نتمنى التوفيق للجميع. اليوم في الكانتي ديال الصباح كانت عندنا ديك لاريفي، كان عندنا كل شيء تقريبا، حطينا واحد 6 ديال اللي يشوفوا، كنا هضرنا عليهم، هضرنا على الكارت، دخلنا في البرونوستيك، وهضرنا على 6 و7 و9 و13 و14، وحطينا قلنا ممكن يطلع إما ال11 إما ال12، وأنا استبعدت ال11 على ود عاود جاي من لاكازو، ما تقتش بيه. على كل حال اللي تصنت الفيديو راه طبق داكشي،
وكنتمناو الاوردر خلص تقريبا 21 مليون، وخا الديزوردر دار 2500 درهم على ما اظن. ولكن الاوردر خلص. الكاطر غانيو عاود ديال بلي رابيد جا غانيو، كان في التيليسي داك العود، كان عاود تيليسي. لهذا الخوت نتمنى لكم التوفيق، ونتمنى التوفيق للجميع، حتى في هذا الكانتين اللي غيمشي في سانت مالو في جي ان تي. تقريبا غيمشي حتى 7 مساء. نتمنى لكم التوفيق مرة أخرى، ومع السلامة في فيديو قادم إن شاء الله.